شوفوا تبارك الله الشتا طاحت، الخيرات شنو دارت في البلادات ديالنا. شوف هذا، شوف تبارك الله الغيس، هانتا شوفوا الشتا فوقاش وقفات وباقي الغيس تبارك الله، والماء كيهبط. شوفوا شوفوا مظاهر ديال الانجراف التربة، هادشي كلشي دارتو الشتا. وعاد كون ما كانش هاد الغرس هنايا تصفصف كون هبط كلشي. شوفوا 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 هنا، شوف يا الله هنا. مشات كل هاد الشعبة تبارك الله ديال الخروب هنايا، غرسي الخروب، غاسل الخروب هنايا على ود هاد الانجراف التربة مالي الأرض. تبارك الله الخروب زين هنايا، ناتجة صادقة، بلا ما نهضروا على الجمال ديال الطبيعة تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك. الشتا سبحان الله العظيم جاتنا بالخير اللي كيتمثل في هذا المنظر هذا الجميل اللي غير كتشوفو كي الخاطر والقلب ديالك كيصفى. ولكن عاوتاني ملي كتجي تشوف الخروب، هاد الزيتون هذا تبارك الله زيتون كبير، هذا اعوام وسنين هو مغروس هنايا. نقدر نقول لكم هاد الزيتون هذا راه واصل واحد 80 90 عام وهو مغروس هنايا. شوف تبارك الله قداش. هذا هو الزيتون البلدي الحر الاصيل اللي جابوه وغرسوه هنا وتأقلم مع المنطقة. شوف تبارك الله، غير هو كيولد الزيتون تبارك الله الخير، ولكن parmi les inconvénients ديالو ما كيعطيش الزيت مزيان بحال. شوفوا شوفوا يا الله كلها هبطات. يا الله هبطات كلها. شوف شوف دابا هادي بفعل العوامل ديال انجراف التربة. كتشوف هنا كارثة اللي دارت في الأراضي ديال الناس، وكتجي كتشوف لهنا شنو عطاتنا الشتا تبارك الله ما شاء الله. هانتوما الإخوان كحلوا عويناتكم، خضروا عويناتكم ومرحبا بكم.